Bonsoir tout le monde, je me présente Rachid Younes, psychologue clinicien sur Casablanca. اليوم جيت نهضر في واحد لا تيماتيك في واحد الموضوع اللي هو مهم جدا تري امبورطون اللي هي ليبر اكتيفيتي او لا الدري اللي هو تيكون حركي بزاف وتيكون عنده واحد لو مونك دو كونسونطراسيون يعني واحد القله في التركيز يعني بليزيور شوز اللي هما بارفوا ما تيفهمهمش الوالدين ولا ما تيفهمهمش المرافقين. غنحاولوا نهضروا على هذه القضيه هذه وعلى هذه المرضى، ولكن هو المهم اللي غنهضروا عليه في هذه لا فيديو هو كيفاش تقدر تتعامل مع الطفل الحركي بزاف وكيفاش تقدر انه ما يبقاش حركي سكي دير يقدر يستابيليزا شويه. وبيان سور هذا الشيء تيكون مع اصحاب الاختصاص و encore بلوس مع الوالدين واوسي مع لي زونسينيون سكي دير الا كان عنده اون ميتريس ولا كان كبير شويه ولا هادي يعني او موان حنا تندوي على الصغر يعني ندوي على لي ميتريس وندوي على لي بيرسون اللي هما تيقريو في الروض باغ اكزومبل ولا تيقريو في لاج اللي تيكون صغير. هاد الناس هادو غادي نهضروا عليهم ونهضروا معاهم بيان سور باش يقدروا او موان يسايروا ويقدروا يديتيكتيو سيغتان دو سي بيرسون من الاول من الديبار كوم سا يقدروا يسيروا معاهم. نهضروا على هاد القضيه باسكو دير بزاف ديال لي زونفون اللي كنقدروا نديكلاراو عليه عندهم ابارتيغ ابتداء من لاج ديال من 3 ans حتى ل 5 ans تيقدروا يبانوا بعض الحوايج. هو ان داك الطفل تيولي حركي بزاف، تيولي ما يقدرش انه يبقى جالس بلاصه وحده، انه يقدر يقاطع الناس في الهضره وما تيقدرش انه يتسنى الدور ديالو. هو كيكون عنده واحد لو مونك ديال التركيز كيف دير ما تيقدرش يركز بزاف دغيا كيتشتت ليه التركيز ديالو. هادشي تيكون هو سي اون مالادي كيف دير تيديروا هذاك الطفل ماشي هو حقاش باغي اولا حقاش باسل ولا كيف ما كيقولوا بزاف ديال الناس، باسكو عنده واحد لا مالادي اللي هو الانسان خاصو ولا داك الاب ولا ديك الام خاصو يراقبوا هذاك الطفل وخاصو يعطيوه الخاطر. علاش؟ باسكو ماشي الخاطر هذاك لي زاكتيفيتي ولا هذاك الشيء اللي تيدير يعني سكيف دير قدام ما هما عطاو العصا اولا كانوا اغريسيف معاه الوغ هو ماشي الخاطر. سكيف دير اون بيرسون اللي هو ولا واحد لونفون اللي ما تيديرش بعض الحوايج وتيشوفوا هما باغ اكزومبل تيشوفوا لي زونفون ديال الجيران تيقولوا علاش لي زونفون ديال الجيران تيقدروا يبقاو جالسين في بلاصه وحده وانا ولدي عندي تيبرزق اكسيتيرا. ولكن اللي ما فهمش هو انه ولدك غادي يقدر يكون عنده واحد لا مالادي ويكون عنده واحد الحركيه بزاف وعنده واحد لو مونك دو كونسونطراسيون اللي كتعالج اللي خاصو علاج نفسي بيتيتر ولا سينون اوسي خاصو انه تكون انت متفاهموا وعارفوا بانه بعض الحوايج ما تيديرهمش هو باغي يعني تيديرهم بالرغم عنه وتيكون جالس بارفوا تيقدر يبرز لك بارتو اي تو. ولكن الحاجه اللي هي مهمه هو انك نتوما كوالدين باغ اكزومبل انك على الاقل تقلب واحد شويه في انترنت اذا كنتي كتقدر انك تسمع الفيديوهات ماشي ضروري انك تقرا باسكو بعض الخطرات ما تيكونوش الوالدين قارين ما تيقدروش انهم يقراو بعض دي زارتيكل ولا شي حاجه اللي هي تتخص الولاد ديالهم، ولكن تيقدروا انهم يسمعوا بعض الفيديوهات اللي هما تيعطيو بعض النصائح اولا تيقولوا بان هادشي اللي عند الابن ديالهم يقدر يكون اون مالادي بلا ما يحتاج انه يمشي يدوز باش يعرف اكزاكتومون شنو عنده. اهم شيء ملي تيكون الطفل حركي بزاف اهم شيء هو داك لونطوراج اللي هو داير به سكيف دير سوا الفاميلا سوا المدرسه اللي هو تيمشي لها باسكو لا ماجوريتي ديال المدارس هنا فين غادي نهضروا على لي ميتريس لا ماجوريتي ديال المدارس تيكونوا ما دايرينش واحد لي بيرسون اللي هما تيقدروا يديتيكتيو بحال هاد لي زونفون اللي تيكون عندهم يا اما واحد لو بوتي تروبل ديال لا كومبريونسيون ولا ديال لا كونسونطراسيون ولا هادي باش تيقدر او موان يساير معاه باش يقدر يواكب هذيك لا كلاس وما يكونش هو متاخر في النقاط. مع العلم ان ما عنده حتى شي مشكل او نيفو ديال لا كوسيون انتيليكتويل كيف ديال الانتيليجونس ديالو ما عندوش مشكل في هذه القضيه مي بلوتو هو عنده واحد لا مالادي كتشتت ليه التركيز والتفكير ديالو. يعني فيو هاد المدارس سواء بريفي ولا بيبليك ما تيديروش بحال هاد المسائل يعني على الاقل هذوك لي بروفيسور يعني لي ميتريس يقدروا ياخذوا واحد شويه ديال لا فورماسيون بيان سور في ليدوكاسيون ديال لونفون في لو ديفلوبمون ويقدروا يديتيكتيو بعض لي مالادي ويعرفوهم على لافونس باش يعرفوا كيفاش يتعاملوا مع دوك لي زونفون وتا هما ما يسخفوش مع داك لونفون ولا ما يعرفوش كيفاش يتعاملوا معاه باسكو تيبان لهم يمكن كيبرزات ولا تيبان لهم بانه صعيب بزاف التعامل اكسيتيرا. الحاجه اللي تعاملتي بها بالخاطر اونكور بلوس بلانفورماسيون اللي غادي تقدر تكون عندك من انترنت بيان سور ولا سينون من اي حاجه اللي هي تقدر تعطي لانفورماسيون لا بون انفورماسيون تخليك انك ميم خدمتك افيك هذاك لونفون ديرها دون فاسون كوريكت وديرها عاوتاني افيك موان ديفور. علاش؟ باسكو كتكون فاهم وما كتبقاش تمشي كونتر لو كورون. يعني سكيف دير هذوك الناس اللي هما تيكونوا كيقريو بحال هاد الوليدات اللي تيكون عندهم كيكونوا حركيين بزاف عندهم لو مونك دو كونسونطراسيون عندهم بليزيور شوز تيحاولوا انهم حتى هما يقراو يحاولوا يقراو على هذيك لا مالادي باسكو والديهم الله يحسن العوان يقدروا ما يقدروش يديو مع
عند اخصائيين باش يقدروا يواكبوا معاهم لا مالادي ديالهم، ولكن على الاقل يكون لونطوراج متفهم لا مالادي، ويكونوا حتى هذوك لي بروفيسور اللي هي غادي يديروا لونسينيومون وليدوكاسيون، كيفاش تابعين وزاره التربيه والتعليم. يعني التعليم زوين، ولكن حتى التربيه ولا كنتي غتعطي واحد لا نوسيون دو باس في ليدوكاسيون، كنتي غتشد ليه الخاطر وكنتي غتعطي واحد لانفورماسيون لهذاك لو بارون اللي ما عارفش، غادي تكون من الاحسن باش هذاك لونفون ما تعيش واحد العزله وما تعيش بوحدو وما تعيش وهو تيضربوه اشاك فوا، باش ما يديفلوبيش واحد لاغريسيفيتي، باسكو يقدر يديفلوبي واحد لاغريسيفيتي لانك انت اشاك فوا تيبان لك بانه ما تيقدرش انه يزكا، تقدر تضربو ولا باش يهدم في هذاك لوندروا. خاص الناس ما يحشموش ان لونفون ديالو يكون حركي بزاف، لان يقدر يكون عنده اون مالادي. بالعكس ماشي يضربوه تو سامبلومون باسكو هو في واحد البلاصه اللي هي عامه وداك الطفل ما بغاش يتحرك. هذاك الناس اللي هما خصهم يفهموا بان هذاك الطفل عنده بوتيتر شي حاجه اللي هي واحد المالادي اللي هي صغيره ديال الحركيه، وهذاك الشيء تيديرو وهو ما شعرش براسو ولا ماشي باسكو هو باغي. يعني خاص من الانسان ما غاديش يجي داك الاب ولا ديك الام ويضرب هذاك الطفل، مع العلم انه ماشي لخاطرو غير باش يرضي المجتمع ولا باش يرضي هذاك لوندروا بيبليك اللي هو فيه. يعني حاولوا انكم او موا ديتيكتو بعض الحوايج في الصغر ديال الطفل، باش قد ما تستريطات في الصغر ديال الطفل كتقدر تستابيليزا. وبيان سور كيف قد ما قدرتي انك تشد الخطر مع هذا الطفل، وقد ما قدرتي انك تخدم مع بعض الحوايج اللي هما عندهم علاقه مع الذاكره ومع لا كونسونطراسيون بزاف ديال الحوايج، كتقدر على الاقل انك ما تحتاجش 100% انك تمشي ضروري العلاج النفسي ايتو. علاش؟ باسكو عرفنا بان بزاف الناس فيك القدره ما كتكونش عندهم انه يمشيو عند اخصائيين، تيفضلوا ان الطفل ديالهم يواكبوا معاه واخا ما يعرفوش كيفاش يتعاملوا معاه. او موان نعطيو واحد لانفورماسيون ولا واحد المعلومه اللي يقدر واخا الانسان ما مشاش عند اخصائي، واللي هو ضروري في بعض الحالات، بحال هذه الحالات هو ضروري الاخصائي، ولكن اذا ما مشيتيش عنده على الاقل تكون المعامله مزيانه وتكون واخد ليه الخاطر وصابر عليه، وكنت اسيي انك تقلب على المعلومه، مع العلم انك كان خاصك دير بيان سور عند بسيكولوج. ونهار تكون عندك لا بوسيبيليتي تقدر دير عند بسيكولوج بيان سور باش تقدر ان الحاله ديالو تولي احسن واحسن. نعاود نقولها، بالنسبه لهاد لا مالادي اللي هي ليبر اكتيفيتي واللي هي الحركيه بزاف بالنسبه للطفل، خاص لونطوراج ديالو يكون متفهم، خاص لي زيدوكاتور ديالو يكون ولا المدرسه اللي تيقرا فيها على الاقل لي زونسينيون يكونوا عارفين لا مالادي وعارفين شنو هما الحوايج اللي هما تيكون تيطراو لهذاك الطفل، شنو هما لي شوز اللي هما يقدروا يديروا بيان سور باش يعلموه المعلومه، شنو هما اللي الا كانوا يقدروا يعطيو واحد السوايع اضافيه ولا واحد الوقيته من راسهم. بيان سور سا دوموند دو لومانيتير، يكون ماشي ضروري تخلص من ليكول، مي يديروا واحد شويه ديال الهومانيتير وشويه ديال لي زانفورماسيون، وغادي يقدروا انهم يتعاملوا موان دون فاسون موان ديفيسيل مع دوك الاطفال اللي هما عندهم بحال هاد المشاكل. جيسبر كو جيتي كلير في هاد لانفورماسيون كو جي بي دوني في هاد لا تيماتيك. هي تيماتيك كبيره، ولكن كان المهم اننا نقولوا كيفاش يقدروا يتعاملوا لي بارون و لو كادر اونسينيون مع هاد الاطفال هادو. On se dit à la prochaine vidéo, une nouvelle thématique au niveau de la psychologie bien sûr, et je reste disponible sur l'adresse email d'Yarif et réseau social bien sûr. اللي عنده اي تساؤل au niveau de la psychologie مرحبا الف مرحبا. À la prochaine vidéo ان شاء الله sur une nouvelle thématique في la psychologie ان شاء الله.